اني كملتها تو، بسم الله ما شاء الله، دارت لي 13 القطعة، 13 يعني الوحدة زي هذه. تمام، توا وطيت الخلطة متاعي، هذه الخلطة متاعي اللي بنديرها. طبعا دجاج، ودرت خلطتها كلها دجاج وبطاطا، قليت بطاطا وجبنة، ودرت هريسة، درت من الصوص، خلطتها كلها مع بعضها. بعد لا طيبت الدجاج، طبعا طيب الدجاج بروحها، بعدين تحطي البطاطا. شنو عندك؟ بديري بالخضرة، بديرها بالبطاطا، بديرها بالمفروم، كيف الحشوة كيف ما تبي، بديرها بالطن والدحي المطبوخ، كيف ما تبي تديرها. خلطتها مع بعضها وتوا بنعبي الخبزة متاعي. تقدري تديرها في الماكينة، تقدري تردها على النار على الطاوة وتحمراها هيك شوية وتحطها وتاكلي بالهنا والشفاء. سهلة وجد خفيفة، بسم الله ما شاء الله. أشبع، بسم الله ما شاء الله، خفيفة. ما نعرفش الكاميرا هنا راهي ظلمتها. بسم الله ما شاء الله، خفيفة، بسم الله ما شاء الله. تردها هذيك شوية على الطاوة وبعدين تقصها وتاكلها. درت لي 13 قطعة. أما مقة أنا اللي كيلت بيه، كيلت بالمقة، هو المقة هو درت واحدة مق دقيق ومق السميد الناعم، السميد الناعم باهي. والحليب عبيت أنا هذا ودرت فيه كشيكين، ثلاثة، استغفر الله، 3 كواشيك حليب بودرة، وحركت وقعدت نزيد بشوي بشوي، تزيدي بشوي بشوي، وكان نقص تزيدي عادي كل ما تحسها، لأنه هو يشرب السميد، راه تخليها تضرب زين في العجانة لين يختفي السميد باش تجي معاك هيكي. ما تخليش، ما تستعجليش على عجنها، خلاها في العجانة تاخذ راحتها، ما تستعجليش عليها، وتجيك زي توا تبارك الرحمن. ها بسم الله ما شاء الله. ها ان شاء الله غير تكون واضحة. ها هذه درتها طبعا صغيرة اللي بنتي قالت لي ديري لي وحدة صغيرة، درتها لها صغيرة. هي ها كيف تجيج، يعني كبر الطاوة اللي بتديرها كيف ما تباها، بتبيها كبيرة تباها صغيرة عادي. تجي سندوتشات تتكل حتى هكي، يعني خذوا منها خنبوا منها حتى كلوها هكي، راه تتكل حتى هكي، تجي بسم الله ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوها، طلبتوها مني، درتها المرة فاتت لكن ما عطيتكمش الطريقة، ونتمنى انكم تجربوها وتقولوا لي، وتابعوني في قناتي في اليوتيوب، بالله عليكم ادعموني حتى في اليوتيوب، الله يفتحها عليكم ان شاء الله. في رعاية الله.